عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تكونوا قد تضغطون هذا هو المقطع لي. أنا أطلب مبارك إنك تسوي تصميم في iMovie. أول شيء تختار الصورة اللي تبيها، تكسرها. هذا التحريك مو حلو، بس شوفوا. الحين تختار الصورة كذا، تختار الصورة تبيها فوق ولا تحت. طيب بس أنا تحط عني بخلي كذا. لا هذا مو زين، غلط. اوكي اخترت الصورة. تسوي شي بعدها تروح للفيديو، لازم تكون انت مسجل يعني يوميا عشان تحطها في التصميم. تحط صوت فقط. انا خليت الصراحة اي واحد. تروح الحين للصور. اتوقع التحريك الحين بيكون زين. يب دايما قبل ما تسوي اي شيء تروح انا مجهزة هنا. يمكن تبغى اسجل هاي، شوف يعني تختار لك برقم جاهز. انا احب البرقم. ايش تسوي فيه؟ يعني دقيقة بسكر تسجيل وبروح بسجل المقطع وكل شيء. اوكي يا جماعة انا خلصت اسجل البرقم. فترجع iMovie دقيقة تسوي وين اسوي وين اوكي شاشة خضراء. اوكي يا جماعة شوفوا واذا تبون تقوون هاي اقوى شيء يخلي ظلام. شوف يعني انصحكم ما تحطونه، بيخرب التصميم. فحطون دقيقة الحين بكمل. ولا اذا تبون بسرع الفيديو. اضبط هذا اضبط ما اقدر اسمع عدل انا قاعد اسجل. احس انه مرة طويل، بس اكمل كذا بس. اوكي يا جماعة هذا بس. والله اللي عليكم انتم عشان تسوونه ترونه حفظ الفيديو. تحطون يعني كم تبون تكون الدقة. انا ابيها 4K. اذا يعني هو على حسب شحن جوالك، تجيب شحن جوالي مرة خفيف. اوكي بس بعدها تبي تنزلها في يوتيوب في تيك توك اي مكان تبون بس.